والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه. والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر، كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى. أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به، أو لا فرجح واعملا بالأشبه.
والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه والمتن إن نافاه متن آخر وأمكن الجمع فلا تنافر كمتن لا يرد وفر عدوى معنى فيما للطبع في لعدوى أو لا فإن نسخ بدا فاعمل به أو لا فرجح واعملا بالأشبه